name is Zuza. And unicorn sparkle shine. النهاردة هنلعب الأول سبرايز دي. يلا نفتحها. أنا العلبة بتاعتي لونها بلاك وبتاعتها لونها ريد. هي عرفت ازاي افتحها؟ ما كنتش عارفة اصلا. اهو دلوقتي كلها مفككة فهنلبسها. اهي هي بيبقى معاها الفستان والعروسة اهي والبيبرونة بتاعتها والنضارة والشوز، بس في شوز ضايع مني. السمكة ديت مش بتكون معاها، احنا اللي حاطينها. ايوه معايا السمكة اهي، المية اللي بتتمرجح. انا بتاعتي عينيها لونها بينك وبتاعتها برضه، بس الاختلاف ان بتاعتي فستانها بينك وبتاعتها فستانها جرين. والروج برضه نفس الحاجة، بينك وبينك. دلوقتي هلبسها. بتاعتي لونها جرين. دلوقتي بقى هلبسها، بس انا مش عارفة اساعدك. لا لسه اعرف. تماما كنت عاوزة روحي تساعدني، بس خلاص هعرف دلوقتي. هلبسها اهو. خلصت بتاعتي، معاها الجوجو. يلا وقفيها كده اهي، لسه ملبستهاش الشوز. أردها في أي وقت. فين الشوز؟ أهي فين الشوز التانية؟ أهي كده فين الشوز التانية؟ هتلاقيها عندك. فين دي؟ أنا كده فين؟ خلاص وقفت بتاعتي. فين؟ معرفش، متزعقش. لا تاني. خلصت بتاعتي، وقفتها. دلوقتي هوقف بتاعتي عشان مش هتقدر تقف كده. هوقف الشوز الأول. أشيلك دي؟ لا لا. ماشي. اهو دلوقتي هحط الشوز، بعدين هحط العروسة. دي شكلها لما خلصناها. وجنبها السمكة. ايه رأيك بقى نحميها؟ ماشي اهي. نقلعها بقى كل حاجة، الشوز، البلونة، النضارة، وهدومها. ممكن نحط لها السمكة تلعب معاها. أشفط مية عشان أرش عليها. أرش عليها عشان تستحمى. سبونجة عليها. دلوقتي أمسكها. بصوا بقى من جوه تلعب مع السمكة. بصوا اللي هيحصل. طلعت صابون بقى ومية. الأول طلعت
طلعت ميه وبعد صابون، اي طلعت صابون دلوقتي نطلعها. اهي كده بعد ما هي اخدت الشاور بتاعها قعدت تتغدى تاكل السمكه. هي بتبقى معاها ايد تركب كده عشان ناخدها معانا ونشيلها في اي حته كده وتتقفل وناخدها معانا. وعندها دي كده عشان تتغطى كده. ايوه اتمنى ان يكون الفيديو عجبكم. لو سمحتوا اعملوا سبسكرايب وشير ولايك، متنسوش تعملوا كومنت تحت اهني عروسه عجبتكم اكتر. باي باي.